السلام عليكم، تحياتنا شباب. رجعنا وياكم في فيديو جديد. ذني الطيور هسه عندنا كنا قاطعين وياكم ومصورين. خلينا نشوفكم اياهن واحد واحد ونطيرهن لكم. نعطيكم زوم. هذا فحل، هذا مخلف، هاي همين طيرة مخلفة، هاي طيرة بس مهلوسة خالصها انجبتهن هي هذه قبل فترة وياها هاي الفحل. هاي خاطر السكيبة من النار. عندكم هاي الأحبش، هاي عسلية، شوفوها انتم بعد. هذا المكعكل، هذا الزاجر عندي بس هو الزاجر الزوج. هاي الخضراوية صار له يومين قاطع البيضات، جوا بيضات. هو ما يقوم، ضربته من المويل وما يقوم، نايم عليه ذنجنا جواتنا. هاي همين طيرة خيش كوفكم ذني عندكم اشعل باحمر. اعطوني اياهن والله، بس يكملن فرخاتهن ورجعهن جوز. فرخاتهن دلع طالعات ليه، شوفوهن ذني فرخاتهن، وهن هذني امهاتهن. بس غيست الباب. هاي خانة هيك مخليها والله. خليت فوقها هذني القواني والطابوقات على مود لان الطيور تنام فوق بالليل عليهن، خطية يقعد طروق عليهن يقوم. خلا طيرت لكم ونرجع وياكم، انتظرونا. رجعنا وياكم شباب. ذني الطيور هاي اللي تطير عندي، ذني 15 طير جاي يطيرن عندي، بس مو كلها جلدات، بيها 3 فرخات بعدها ما مستخلفة، همينها حمر. خلينا نعلقيهن هذه هيك بس هنا لين مكان محطاطها. هي طيور ما تطير قبل ما مفرودة. هذا مطيارها شوية هيك وبعدين تصعد. ما يطيرن أكثر من نص ساعة. طيور ماكو جواها، ما مخليها تزق، لأن إذا يزق بعد ما يطير زين. بس ما فارد، هيك مخليها كلها ببرج واحد، لأن 15 يطيرن لأني زوج. هذا واحد، ذاك الثاني، ذيك طيرة واقفة على الخشبة، وهذا فحل، وهاي البقية له 15 طير. بس أنا ما حايد هيك عايفها وحيدها. وعوية لما تقوم تدقدق بعد ما تصعد أبد. هذا والله الزاجر اللي هنا مبيض هيك خليته وحيده يبيض، يعني أنا قط البيض على طول بس عفتهن ذني. طبعا نشوفهم هيك طبعا يفيدنا نخليهن، ما يفيدنا نقطهن. هاي جوقة مال الزواج جتي من فوقاهن. ما تصعد الطيور شوية، ما تصعد لين ما مفرودة، ومو كلها عمر واحد بيها كبار. يا راح نقطع ونرجع وياكم لمن يحطن. رجعنا وياكم شباب نكمل الفيديو. هاي الشاحنة ضربتهن وصعد اللي فوق وهسه وياهن شاملي باحمر سوري. بعد ما ندري راح يجي يحط وياهن، لا راح نقطع اذا حاط، واذا ما حط احنا همنا نصور لكم ونكمل لكم الفيديو، انتظرونا. هاي الشباب اللي الطيور حطت، بس هاي الشاملي ما حط وياها. ويانا هذا الولد هنايا مال هذا الولد، صار نورا هاي البيت الطيور مالته. هاي وليفتهم بعدها طايرة. وهاي الشباب شلون معلمة الطيور معلمة، بس تحط قبل تبغي. هاي الطيرة شلون جيتت عليهن قببتهن. يعني متخاف ينزل غريب وياها يشيل الطيور ما تظل تصعد منها وتنزل منها. بعدهم بقى بزني 4 حاطن ورجعن. الزاد رجع على البيضات مراته. يا تحياتنا شباب، انطونا لايك واشتركوا بالقناة حتى نستمر وياكم. نجوز كل اسبوع هيك راح ننزل لكم فيديو. تحياتنا، مع السلامة.